The lack of clean water has become an urgent crisis over the years in Gaza Strip. The deterioration of quality and decrease of the quantity of pure drinking water for human consumption has caused a lot of health problems among the population in Gaza Strip. Due to the shortage of fresh drinkable water and the deterioration of water quality, the people of Gaza, they face a lot of difficulties, including the health problems which result from the pollution of Gaza water and the shortage of the water in Gaza. We are interviewing this brother, and he lives at الشاطئ camp in Gaza City. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف حالك؟ حياك الله. ممكن تحكي لنا ايش المشاكل اللي تواجهها عندك في البيت، مشاكل المياه في منطقتك او في منطقة الشاطئ؟ والله في منطقتنا الشاطئ هنا المي أول حاجة مش صحيحة، متلوثة مع المجاري، المي مش صحيحة، المي مش صحية، مية البلدية هذه. نعم. وبعدين المي أكثرها متولتة، وبعدين تقطع عنا المي كثير في المعسكر هنا، في المعسكر الشاطئ. مرات المسجد مرات بنروح عليه بنلاقيش فيه مي كمان. نعم. هي الشاطئ تبع الشاطئ بنلاقيش فيه مي، تقطع المي في المناطق هذه، في البلوك هذا، في الشقه هذه. نعم. بيقطعوها على مناطق وبيجيبوها على مناطق. نعم. يعني مرات تقعد في الاربع خمس ايام تلقاش جاي عنا المي، بيقطع بيعمل خطوط وبجيب خطوط. نعم. طب الان مشكله تلوث المياه عندكم الان في مشكله، ايش برايك الحلول لهذه المشكله؟ يعني كيف الحل عشان الناس تشرب مياه صحيه ومياه نظيفه؟ احنا بالحل احنا يعملوا المي، يجيبوا مي صحي كويسه للناس، يعني يشربوا الناس مي منيحه كويسه، مي صحيه كويسه، البلديه تعمل لهم خطوط مي تفرح بيار صحيه منيحه. البيار هذول في بيار قدمة يعني في المي بتتلوث المية البيار مع المجاري بتطلع، يعني احنا ما بنستعملهاش للاكل، يعني المي تاعت البلديه ولا هذا ولا الشرب، لا الشرب ولا حاجه، حتى للشطف كمان ما تنفعش كمان. نعم. حتى للتغسيل تنفعش، تعال تتغسل فيها بصيبك حك وبصيبك عادة فيها امراض جلديه. نعم. امراض جلديه كلها نعم. بتسبب هذه. بالاخص الاطفال هم بيكونوا هم الضحايا اتوقع. الاطفال هم الضحايا مساكين، هم مش عرفهم في المي هذه نعم. تشتروا المي شريه؟ نشتريها شريه المي. قديش بتكلفك كل اسبوع تقريبا؟ بتكلفني كل اسبوع بدي 10 شيكل ميه صحيه عشان تشرب فقط. عشان اشرب منها، وبستعملها مش للشرب، بستعملها للشرب ولا الاكل ولا كله. نعم. المي بس. مية البلديه بستعملها حتى للتغسيل مش نافعه كمان. نعم. نعم. بارك الله فيك يا اخي، وان شاء الله تنحل المشكله. تعملوا لنا مي كويسه يعني ان شاء الله. حنوا على هالشعب الغلبان ان شاء الله يا رب. يعني والله ان شاء الله. الله يبارك فيك، حياك الله يا اخي. تسلم. شكرا جزيلا، يعطيك العافيه. بارك الله فيك يا عمي.